مرحبا بكم من جديد في برنامج فاصل ونواصل. اليوم معنا واحد الضيفه خطيرة وخطيرة وخطيرة بزاف، جوابها على نابها، لا دويتي معاها طليه. ولكن اليوم انا تعمدت تلاقيها مع فاتي جمالي. كان عندها واحد النزاع قديم، جتا هنا ماشي باش يتصالحوا، باش نزيد نخاصمهم. الله يخرج هذه الحلقة على خير. فاصل ونواصل. مراد وطاقم العمل كيتصلوا بالضيف وكيعلموه باش يحضر معنا البرنامج رمضان شو، talk خفيف ظريف اللي فيه كيشارك مراد الفطور مع الجمهور. ومن خلال هذا البرنامج كيطلب من الضيف انهم يوهموا الناس انهم صايمين، واخا هما مصورين البرنامج قبل رمضان. الضيف كيجي مع اللي ما به باش يحضر في برنامج شو، ولكن اللي ما عارفش هو ان مراد غيطلع عليه في كل فاصل من فواصل البرنامج. وفك يا من وحلتيها. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامج رمضان شو. رمضان شو كيستضيف هذه الليلة فنانة من العيار الثقيل، سكينة درابيل. أنا شخصيا كنموت عليها، نجمة الكوميديا المغربية معنا اليوم هنايا في البلاطو. السلام عليكم. أنا فرحان أنني استضفتك في هذا البرنامج اللي فعلا من الأمنيات ديالي أنني نفطر مع الفنانة سكينة درابيل. حنا مرحبا بك. حنا دقائق قبل الفطور ان شاء الله بين ما اذن. تفضلي لاله سكينة. الله يبارك فيك. شكرا. عارفك انت كتموتي على الشهيوات. شكرا. بعدا كنبغي نقول لكم رمضان مبارك سعيد ويكمل علينا ان شاء الله بالصحة والسلامة، وفرحانه انني نكون معك مرة اخرى مراد. نعم. عفاك نقطعوا غير باش نشرح لك، ما خصناش ناكلوا ملي اذن عندنا ديك الساعة ندو ناكل. ممكن تديري براسك. لا c'est bon نكملوا. علاش بغيتي تعاودي الدخلة؟ لا لا مزيان، حيت ما صفقوش عليك ولا شنو؟ ماشي مشكل. نعم. صفقوا عليك انت بحال صفقوا عليا انا. حنا راه خوت، بالعكس ال domaine فيه شوية الحسد. لا دابا واش بدينا؟ لا باقي ça tourne. نعاودوا. قول لي معاش تسحرتي البارح؟ تسحرت وقيله مع شي 4:30 ديال الصباح. نعم. وجاك النهار عادي زوين؟ مزيان هاد الساعة. خويا علاش كتصور انت؟ ما فهمتش. ولكن راه ما عندوش حق يصور اصاحبي، حنا كنكذبوا على الناس كنقول لهم حنا في رمضان. انا ماشي تنكذب، انا قلت لي ال concept ديال برنامج رمضان ياك، وكندير بحال في التمثيل، على في التمثيل كنكونوا بحال داكشي. لا on fait semblant، بغيتي نديرو son noir نديروها. نتوما كتمثلوا على الناس اصاحبي من الصباح. ويلي عافاك اخويا. شوف لا تا شنو دخلك اخويا في هادشي؟ ما فهمتش. ما تخلينيش نقول لها صاحبي يخرجك. خويا واش هادشي غيبدا بحال هكا؟ ça tourne. مالك؟ والو عييت. c'est bon. الضيفه المفاجاة اللي عندنا في هذه الحلقة هي ضيفه ربما انت ما عندكش معاها، ولكن انا اصريت انني نجيبها لك في هذه الحلقة. ماشي مشكل. معايا ومعاكم الفنانة المتالقه فاتي جمالي. شو هي كيصفقوا عليها؟ شي خطر. فاتي ça va بخير؟ لاباس عليك؟ سكينة ça va؟ فاتي مزيان. سكينة درابيل وفاتي جمالي. لاله فاتي جمالي مرحبا بك. شكرا ربي يخليك. غير واحد la question، واش الكاميرا في ال profil ديالي؟ انت شادك جنب. تقدري جيتي هنا وهي تجي هنا؟ علاش؟ غير على ال profil ديالي si ça dérange pas. كيفاش ال profil ديال الواتساب؟ لا ديالي، ال profil الزوين ديالي هو هذا. لا لا صافي انا ال profil ديالي الزوين هو هذا. ما كديري معايا السم؟ لا ماشي السم، حيت انا جيت لقيتيني جالسة. نديروا ليها لا ماشي مشكل. نقدروا خصك تقولها logique اصاحبي، ماشي تحاول واش انا صندوق تحولني. قول غتمشي تما على ود شي حاجة، حيت السيدة كتبان زوينة من هنا. قولي فاتي جمالي، انت بطبيعة الحال ما دايرهش التجميل. ما محتاجاش الحمد لله. هي كدير الخميره البلدية. لا لا ما كنديرش خميره بلديه. شحال درتي من عملية تجميل؟ شي 18 و19 عندي دابا شوية. عندي راه بهذا حداك هنا نجمل شي حاجة نقاد شي حاجة. نعم. واش كتخربقتها؟ شكون اللي داير التجميل انا ولا هي؟ اشنو هو؟ لا ما يحسب لي انت هكا في راسك. كون شتي انا مراد جيت دايرة فيك plaisir، قلتي لي كاينه ضيفه وحده في الحلقة باش نجي نبدا نتعاطى، انا ما مولفاش بهذا ال niveau. لا اسمح لي اخوان، الصباح نتوما كتكذبوا علينا عباد الله. كولوا اللي بغيتو تاكلوا رمضان، في كاين شي رمضان قسي لك تيبغى تقسي. وديها في راسك انت مالك؟ ما حيلتنا لهادي نزيدوك انت. هادي وجمعي راسك. كمل الله يعطيك الستر. صافي هادشي بدا كي لا لا شوف سوا تحترمني ولا غادي نمشي بحالي. على وجهي غير على وجهي غير على وجهي. على خير يمين نجلس مع هادي في طبله وحده. مراد لا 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 ما شفتيش لا ملي دخلتها مراد السم كيتقطر. مالي اخويا؟ مريضه اقسم بالله لا مريضه، ما حسبش هي بحال هكا مزفته كاع. ماشي مشكل ماشي مشكل، غير عيش غير عيش. احترمتك. شوف شوف، خليتك كتهضري كتعبري. الا وريتك الفاصل الاخر ديالي راه ما غاديش نتفاكوا اليوم. وجمعي راسك وكملي الحلقة وخلينا زوينين. مريضه صاحبي، واش جبنا الحلقة كتبقى تزفت علينا؟ درابي خليني نحترمك. ماشي درابيل، راه انت اللي درابيل في هاد الساعة. صافي سير كمل كمل. ما كيقلقكش انني مثلا كنقول لك انك انت الوزن ديالك تجاوز الحدود مثلا؟ لا. انت اسئلة ديال المنظمة دي عندك حاشا عباد الله. ويلا شاد تهيمي يا شاد ال niveau. لا لا سكينة درابيل ما كتعتقليش. عفاك عفاك خليني نسول، خليني نسول سكينة درابيل وبزاف. كتقولي لنا حسابات شخصية. هذا واش لا كنسولكم انت مضاربة معاه واش ما غنديرش؟ مريض كتلوح عليا في الكيسان ولا مالك؟ مريضه صاحبي سير. هادي مالها؟ سير. شنو شنو؟ لا راه مريض انت بنتي لي والله تا مريض. لو كتضربيني من الفوق. صافي سير عطيني التيسه، ما بغيتش نقيسك مراد. الله يرحم الوالدين ما بغيتش نقيسك. يلا جلسي. لا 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 شوف والله الا تعصبت، اقسم بالله لا عصبتوني ديال بصح. لا ولكن صاحبي تلوح الكاس. عاد ولا واش الراجل وهما الناس شافوا الوجه الحقيقي ديالك. انت ما غنهضرش معاك دابا تنسالي وغنتفاهم، انت ما تبقايش raccord. راه انت اللي نخاف عليك فاتي بصح. فاتي تخافي عليا انا. فاتي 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 ما غاديش نسكت، ما باغاش نصور دابا، انا باغا نتعاطى انا وياها. OK انت تعاطي معايا انا؟ باغا نتعاطى. واش كتعرفي اش كتقولي؟ تعاطي معايا انا، تعاطي معايا انا اصل حسك. اقسم بالله الا ملي كنتعصب راه كنمرض. انت مالك تقطرطوا عليا هادي؟ شكون حساب لها راسها؟ فاتي جبالي، فاتي حماري، هادي فاتي الزعتر. واش هذا برنامج ولا تفليه ولا شاد تخربيق؟ اقسم بالله ما فهمت شي حاجة. اللي منطيح. لا ما دوزيش معاها، خصنا نكملوا خصنا نكملوا. كمل ما غادي كمل، انا خليك تكمل ما ندوش انا وتخيل. فاتي هادي دابا العرس وكاينه لا الدرابيل راه في شكل عاوتاني. سؤال الجمهور حاليا، نشوفوا سؤال سكينة درابيل. تفرجت لك في واحد الفيلم اللي كنتي فيه vraiment كان عندك واحد الدور واقح جدا، انت ما ندمتيش عليه، ما حاسبكش ضميرك، ما كتلاحظيش ان عندك واحد التناقض. هذا راه ماشي سؤال، هذا راه برنامج. وليتي كتفلا يا سميتك، وليتي كتريقلي، ما بقيتيش كتجاوبي. وانت اش كدير دابا؟ مش كتفلا؟ normalement الجمهور هذا راه سولك خاصك تجاوبيه. وهذا الشيء ماشي جبته من راسي، يعني بزاف ديال الناس ملي كتسولك سؤال ما كتجاوبيهاش. واش مع راسك انت؟ انا باقي جلست اقسم بالله العلي العظيم راه مرض. ارى لي انت سوارتي ديال الطوموبيل، ارى لي، ارى ايوب، ارى. سير مراد، سير سير مراد. لا ولكن علاش خويتي عليا؟ سير ارى لي تليفوني نبرد واش انا فريكو. ارى لي نمشي في حالي، اطلق. ارى لي حيد عليا. هما راه ما كذبوش، عطيوني على سوارتي نمشي في حالي، ما بغيت حتى حاجة، ما بغيت واحد عطيني سوارتي. واش هو كذب عليك؟ راه شاف الفيلم ديالك خايب، اش غنديروا ليه حنا؟ واش انا قلت لها شي حاجة؟ انا الجمهور كنجاوبوا ايه، ولكن ما تبقاش طير عليا مراد. وصافي الله يسامح، انا مسامحاك. لا والله شوف اقسم بالله لا جاتني البكيه وما غنبكيش. وصافي والله يفك. لا لا شوف انت اللي عاونتيني. لا لا والله وحسن عصبتيني، ولكن الله يسامح. الله يسامح. سكينة سكينة صنتي لي، عندي تصوير مع الثلاثة دابا. شحال في الساعة الوحدة هذه؟ concept ديال البرنامج ياك، بغينا نطلعوا لك tension، درجه التحمل ديالك. انت فنانة عزيزه علينا، كنقدروك، من احسن الكوميديين والكوميديات اللي كاينين في المغرب. وهادشي كله في البرنامج ماشي دابا. قبيلة جالسة تخبط فيا على ها الكاميرا. هذا برنامج كنطلعوا ال tension الفنانين المغاربة. انا ديما كنسعى في الخير ياك، انا كنحترمك والله العظيم الا عزيزه عليا، داكشي علاش قشبت معاك. وهذه من الخبث كيقول ليها بركة، لانها فعلا راه انت عزيزه عليها كنت كتقشب. والله الا كنت كيفاش كتضحكي معايا؟ لا غير درجه التحمل ديالك فعلا انا كتحملتينا بزاف. هذا الدليل. اش نقول لك؟ ها انت اختي، وهذاك الشيء اللي كيساوي معاكم هذاك البعلوم. علي سكينة دابا، علي سكينة. والحريره حيت الحريره والعصير فرستيني وانا كندير معاك السر ما قداش. ويلي والله لا جاتني البكيه. سكينة درابيل نجمه مغربية، صراحة قصنا غير درجه التحمل والصبر ديالها، حريرتنا حريره في هذا رمضان. بصراحة انا فرحان لانني استضفتها. انا ما فرحاناش، انا اخر مرة تبقى تعيط. تحياتي وان شاء الله نتلاقاو غدا.